الله لا تربحكم، تتحملون المسؤولية جميعا على من ماتوا ومن شردوا وعلى من تيتموا ومن هاجروا ومن فقدوا ومن صدموا. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. الله لا تربحكم. ما تفكرنيش فادوك السنين، ما تفكرنيش في الدم اللي كان يسيل. زمان صعيب، زمان حزين، كي جات سفينة تاع la guerre civile. ما تفكرنيش في الايامات الكحلة، حكومة تحكي بالحوار تاع المكاحل تاعها. بلادنا وحدة بصح مش متوحدة، امتنا فحلة بصح امنيتنا مفحمة. ما تفكرنيش في الناس اللي غرسوا العداوة، في الناس اللي عماونا عداونا عطاونا مرض عمره ما يداوى. عباد عايشة عذابها في دولة بدون عدالة، في دولة عورة وعميانة علمتنا نعودوا عديانها. ما تفكرنيش في المسؤولين اللي كانت تخطط في الخوا، اللي كانت تخلط بالفتاوي غير تغلط الافواه كلها تغلقت والعيون بالسيف تغمضت في البحور تاع الفتنة الفلايك اللي فاتت غلقت. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. الله لا تربحكم. داروا سياسة يهودية، قتلوا القبايل بين السونة في الهاوية. حتى الحرية اللي كنت تحكي عليها وتحلم، ينفيوك برا وحدك الحسين سي آيد أحمد. شكون اللي شفيك في الشي اللي صار، كي كان بتشين يقتل كيما طالموصار، والخسار اللي اسمه خالد نزار كان هو الجنرال اللي هاز الشفرة الجزار. يا سيد القاضي والله رم قطعوا رقابي، رم قلبوا الناس كل متقابلين متقابلين ديما متقاتلين. يا القادة كنتو كل قابلين في الكرسي، كنتو كل قاعدين من القادم في القوة قابضين كل قانطين من ربي القادر. وعلاه العذاب شكون يتحمل الأعباء، شكون يعلم هاد العباد باه تتعامل كل أعداء. الأنباء شكون عباها بالأداء والبلاء، والجبانة شكون عباها بالأبناء والآباء. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. ويدور العام كلش يتفسخ، اللي كان مجرم اليوم ولا يصرخ، صحافة تنسخ كل مسؤول توسخ، انت يا كنت تذبح الاخر يقول وانت كنت تسلخ. سيناريو ترسخ من بكري هما يتورنيه، من مسلسل بن طلحة لآخر حلقة في كنتوري. عباد كانوا مقتولين مهلوكين في كل الجهات، حسبناها باسم الجهاد هي الأوامر من الهجات. عادي كالباتريوت اليوم يعاني، واللي كان أمير قدره ولا عالي، كلش معاني يا ربي لطفنا، وارحم الجنود اللي ماتوا كل في عين الدفلة. صاي والفنا ما يهمش شكون يتآمر، ما يهمش شكون كان عامل ولا شكون مد الأوامر. دركا راني واعي ومامن باللي الدنيا فيها الآمل، يوم الشعب ويدعي كامل خيلونا نعيشوا في آمل. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. حبوها تنفجر، داروا الشر في البشر، هاد العباد لازم تتشر، تترجم بالحجر. الله لا تربحكم، الله لا تربحكم. اتركوا الجزائر لمن يفهمها، فمن ماتوا بسببكم أعلى شأنا وأنظف من أن تلوثوهم مجددا. الله لا تربحكم، خلوا البلاد لمستقبلها، ألا يحق لهذا البلد أن يتنفس هواء نقيا؟ الله لا تربحكم، الله لا تربحكم.